واو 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 واش الخوت، واش la famille، كي دايرين؟ ça va عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير بصحة جيدة. ما كاين الفيديوهات الخوت، فيديو راه فيديو، نبقى ندير لكم فيديوهات نطلع لكم في راسكم. المهم الخوت كنا دابا شحال الساعة؟ دابا راه 10:30 الصباح. عيط ليا سي الطيارة هشام الطيارة، راكم عارفينو اللي تنصاوب عنده الموطور، قال لي اجي عندي راه غادي نحل لك البومبا، غادي نصيفطك عند واحد السيد ما شنو وقع، عندنا شي واحد طاح ولا زلق ليشو، عرفتي الا تسي فوق داك ليشو ما غيلقاوكش، ناري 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 ها ليشو مشتت. ها والله يا وليدي ودوز فوق الرويضه ديال الموطور فوق داك ليشو لا وقفتي. كما قلت لكم الخوت حنا دابا غادي نطلعوا عنده، خليكم مفاجاة المفاجاة، وغادي تشوفوا الموطور الخوت الجديد ديالي اللي غادي ناخذ ان شاء الله. هادي ما خبر حتى واحد، ما بغيت نقولها لحتى واحد، نخليها surprise. اليوم ان شاء الله غادي تشوفوا الموطور الجديد ديالي، هو باش غادي نرجع هذا غنخليه في سلا صافي، ما بقيتش هذا الخوت غادي اخر فيديو ليا معاه هو هذا. غادي نصدمكم، غتصدموا شي هاد الموطور هذا غيصدمكم، ما تكونوش معولين عليه كاع بتاتا. ما قرينا عيشوا لي اللحظات الاخيرة، ما تخافش يا عمي، ما تخافش، هايا ما تخافش يا عمي، عندي ال permis. اخويا ما عنديش بلاصة، سموحات، وباغي تخلي صاحبك ما حشمتيش، ولاو تيشيروا ليا جوج، ما فينا نركب جوج انايا ديما، واش غنركب واحد فوق ال réservoir وواحد اللور؟ اصلا انا غادي ندخل على مارينا، ومارينا الخوت ديما عامرة بوليس، غير كتخرج من ال tunnel نتوما راك عارفين صحاب الدراري ديال سلا والرباط، يعني غنركبوا بلا casque غادي نخرج من ال tunnel غيشدوني تما غتخلص مخالفة. الرادار كان هنا راه ما عرفت فين هو الخوت، واش حيدوه واش ما عرفت شنو، انا راه وليت منوي واقيلا حيدوه واقيلا، حيت ديك النهار دزت وما بانش ليا ومولف تيكون ليه، تنكون راجع وغادي نتاكد. يلا الخوت خليو ليا في كومونتيرات في نظركم شنو هو هذا الموطور هذا قبل ما تفرج في الفيديو، شنو في نظرك الموطور اللي غادي ناخذ؟ Livraison gratuite. الخوت لا كان شوية ديال الريح يقبلوا علينا، راه واخا دير الميكرو اللي درتي ضروري كيتسمع شوية ديال الريح، راه طريق البحر هادي راكم عارفين البحر. ها هي اخر دخله لهاد الموطور في ال tunnel ليا انا بعدا، اللي غادي ياخذ هاد الموطور هذا شو اش غيدير به. سير اخاي المرسيدس، راه عندي l'ABS، راه l'ABS انا دايرو في يدي. هذا راه ماشي ضوضانات هادو. لطيفة لطيفة لطيفة. اوبلا سير عمي تشكي تشكي ما تخافش، تشكي على حسابي. ايوا ايوا دايز ولا ما دايز؟ بطبيعة الحال دايز. بيدرو راه ما كيخافش الخوت. وهذا الراجل هذا بغيت نعاونو، ولكن فين نحط الموطور؟ فين نحط الموطور؟ ما يمكنش ليا، ما عنديش فين نحط الموطور، نحطو هنا غيضربو شي واحد. واه مسكين جاب الله بعدا كاينه الهبطه، ها يركب فيها ويهبط. اخيب حاجة هي طيح en panne الخوت وتكون بوحديتك، اخيب حاجة. عرفتي راه المعاناة الخوت، والله حتى المعاناة. نهار تفرقعت لي الرويضه في l'autoroute راه ما عرفت ما ندير الخوت، تطيح لي الله داك الدري موغيت، سميتو موغيت. تحياتي لك اخويا موغيت، داك الدري كازاوي. تحياتي الدراري ديال كازا، ما كنعرفو ما كيعرفني راجل الخوت، والله الا راجل. وتحياتي لك اخي موغيت الا شفتي هذا الفيديو هذا، راك في البال. والكاميو سير ليه، نتوما راه كتقلبوا بزاف في الطريق هادي. غير اللي وتقلب انايا، تا بغيت نجيب موطور جديد وتقلبني. انا فرحان، انا اليوم فرحان، ما قداني فرحه. غنمشي غنجيب، اش غنقول لكم، ما بغيتش نحرق المراحل، ما يمكنش ما نحرقش، ما نقول والو. الصراحة ندور من هنا، اختصر الطريق. اناري اناري اناري، ما تيخافوش هاد المساخط اناري. الطاكسيات راه تيخلعوني انايا، الطاكسيات هما جاو خرجوا عليهم اغنيه. الطاكسي همو هو ال client، وال client اشكال وانواع. ازيد اليوم نضربو شي مول الطاكسي اليوم. حز لي السفيفرك، حز لي. ما شكون اللي فكر يدير لهم هاد النوع ديال؟ شحال من واحد تيقول لي جيتي لمراكش اخوت، راه سلا هادي، راه تسلا دايرين لي هاد اللون هذا، هاد اللون الخرقومي. بوبيز طالع عليه الدم، بوبيز ما عنده ما ياكل مسكين. الدراري راه ولاو تيشفروا هاد التروتينيت هادو، اللي عنده يحضي راسو والله تا ولاو تيشفروهم بزاف، تيجي تيضربوك شي ديالك. ولاو تيشفروا كلشي دابا الخوت، راه مصيبه كحله صافي. هاي ديالك يدا يبيعها باش يكمي بها ولا يسكر بها، وانت يا خويا كنتي خدام بها كتمشي بها للخدمه ولا شي حاجه غيحرمك. حنا قربنا نوصلوا. ايه والطاكسي اول مره كنوصل الموطور بارد لهنا. جيت اليوم حيت اختصرت الطريق، كون دزت من ديك الطريق الاخرى مشكله الخوت. زلقني انا، ما تبقايش تشوفي فيا دوك الشوفات اختي، راني مزوج. المهم la famille كما قلت لكم حنا راه جينا ناخذ الموطور. المهم الموطور ها هو من ورايا دابا، واش كلشي مستعد الخوت، حيت راه ما يمكنش راه هذا الموطور هذا راه ما خديتوه الخوت بمشقه الانفس، تعذبنا الصراحه وتمحنا وشحال من حاجه، هادشي اللي كاين. المهم ها هو المويطير الخوت. هذا هو المويطير، ها نتوما كي جاكم الكحيليشه ديالي. ها شنو نبقى حاضي ديك الخانزه خرجت عليا. ها نتوما الخوت نضا كندا، ها l'ABS كلشي. اسماعيل انا مشيت، وتهلا ليا في الموطور الله يحفظك. يا سلام يا سلام، شحال زوينه الخوت. ها كي جاكم هادشي، ناضي ولا ما ناضيش؟ قولوا ما كنجيبش لكم النضا. واش نتوما حماق ولا شنو؟ راه كنضحك معاكم. واش انا غادي نفرط في ديك اللي راه الحب، هذيك الحب هذيك. دابا انا غادي في الطريق عاد نشرح لكم الفيلم كامل اللي كما قلت لكم. كان السيد عيط ليا الصباح، حيت دابا هنا في الموتور باش غادي بال pompe complète ديال ال CBR، غادي نديها لواحد السيد اللي كنا مشينا عنده في الفيديو القديم، هذاك غادي نضينا. اييه هانتوما الخوت، تجي عند المعلم هو كيعطيك موطور باش تمشي. تحياتي لك اخويا الطيار، هاد المويطر عندك راه ناضي اخي تبارك الله. ناري ناري ال frein فين هو؟ دابا حتى واحد ما يعرفني دابا. يا سلام. والله الا الصراحة خاصني شي موطور بحال هذا الخوت للخدمه. هذا هو ديال الخدمه، شوية تكايسوا عليا، موطور صغير. اويلي ويلي ويلي ويلي، والزيت في الارض. هذا الصراحة الخوت هو ديال الخدمه. ناري داك الدري تتخشى لي داك السمطه في، ما نقدرش اخويا نشدك، ما نقدرش نشدو. نحاولوا الا شديتو نقول ليه راه ديك السمطه كتخشى لي في ديك ديال السلسله. سير كحلو سير. انا ما نشدوش الخوت بلا ما نعذب راسي. هذا الخوت ديال الخدمة الصراحه. حنا دابا في بلاصة الحوت الخوت. كاينه ناري حيد بنو كلبون، حيد من الطريق. اللي بغى يضرب الحوت. عمي تيشوف يعجبو هاد الموطور، هاد الموطور تيعجبو هادوك الناس الكبار، تيعجبوهم هاد الموطور هذا. هو قربنا لخونا، قربنا ليه. هيا سيمو خويا، هيا كتخشى لك السمطه في ال pneu، السمطه. واش فهمني ولا ما فهمنيش؟ المهم راه وقف. تيحسبوا دابا تنتفلى عليه. راه السمطه خويا راه هو تيحيدها. الا تخشات ليه ديك السمطه الخوت في البلاطو راه مشى فيها. ما خدامش. شحال زعما نكونوا غاديين كاع؟ 30 40. ما عطاه ليا الخوت تنقى ليه ال carburateur باش تعرف الخوت بلي يوقف بيك ما والو، ما يطيحش بك en panne. تحياتي لك اخي اسماعيل، راك ناضي، راك عاجبني. اسماعيل الخوت راه باغي يتزوج. دابا نحط لكم تصويرته الا كانت شي وحده باغا تزوج ولا شي حاجة. دابا نخلي لكم التصويره ديالو. يلا هنا فين تبان القوة ديالك، القوة الحصانيه. هي خرب الرع، هي سير سير جيب لي داك مول ال centre. يلا والله الا غادي بالرب، والله الا بيب بيب. ما سمعنيش دابا. النغمات الجميلة. المهم الخوت باش ما نطولش عليكم الفيديو، حنا راه مازال الطريق تابعانا. غادي نقطع دابا باش ما ديشارجاش ليا الكاميرا تنقربوا نوصلوا ان شاء الله. المهم السيد راه نقدر ما نصورش عنده، يقدر ما يبغيش. الا بغى نصور راه غادي نصور لكم، ما بغاش الخوت السموحات. المهم دابا نخلي لكم التصويره ديال البومبا complet كاملة غنوريها لكم. يا الاخوان، هذه هي البومبا، شفتوها؟ هذه هي البومبا. المهم راه قاده لنا على ما يرام. هذا la jauge ديال l'essence، هذه اللي كتعبر l'essence الخوت. المهم دابا غنمشيو نركبوه ان شاء الله. هادشي كامل الخوت في خاطركم، والله الا هادشي كامل راه تنديروه في خاطركم وكنزربو. اما الخوت انا راه فيا ما نمشي نحط الموطور كاع، ما نحمق راسي كاع، ولكن لا، حنا ما بغيناش نحبسوا الفيديوهات الخوت. راه ثلاثة الفيديوهات كنديرو في السيمانة، والله حتى ثلاثة، بعض المرات تكثر. الدعم ديالكم الخوت ما فيها والو الخوت. شحال من واحد الخوت تيتفرج وما تيديرش abonner و j'aime، حشومه صاحبي. دخل تتفرج ما فيها والو، الا خسرتي واحد j'aime تما كاين ورك عليها ودير واحد abonner، ما فيها والو اصاحبي. راه التشجيع ديالكم هكاك تتحفزونا، كتخليونا نزيدو نديرو فيديوهات. ايوا هادشي اللي كاين. هاكو الخوت هاكو، هاي هاي ناري ناري. نعاودو ما يكون جاي حتى شي واحد من ورايا. ناري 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 ناري، هكاك، اي زيد، اي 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 اي، شقلب امي دابا هذا. ناري ناري ناري، كي تيدير ناري. الله يخرج الضحك على خير وبخير. واو واو، ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش، يا لطيف يا لطيف يا لطيف. واو واو، واش هادشي؟ واش هادشي؟ واش هذا زاد ليا في الخيل ولا شنو؟ ما يمكنش اصاحبي، ما يمكنش. موطور ولا مجعور. ما قديتش نكسيري حتى في الدورة هنا الخوت، راه deuxième والله حتى deuxième. ها انتوما انا نحيد حتى هنايا، ما الا كسيريت شتيها. تخيل معايا تكسيري انت في ال rond-point بحال هكا ما غيلقاوكش. واو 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 واو. الدراري تيشيرو. لا يمكن اصاحبي. اللهم بارك اللهم بارك. هادشي اللي غنقول، اللهم بارك. اللي شاف شي حاجة الخوت يقول اللهم بارك. صافي دابا غنمشيو نلبسوها حوايجها. الدقة ديال الموتور تبدلات اصاحبي. واو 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 واو. اسماعيل ما يمكنش. ما يمكنش اسماعيل، الخيال العلمي اخي. شي حاجة ماشي صداع الراس. المهم الخوت هذا هو اللي بغى يتزوج، هذا هو مول داك المويطير، راه هو السي اسماعيل. دازت دير النمل. شكرا. شكرا. المهم الخوت كما كتشوفوا حنا درنا l'essence، يعني الا دار الموتور شي حاجة دابا راه 100% ضربوا ليا les injecteurs بهذاك l'essence الموسخ. الله يحفظك ما دار والو راه صافي البومبا. دابا راه مزيان الخوت. اي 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 سير عمي، عمي انت الاول عندك حق الاسبقيه. l'essence غلا بزاف الخوت، والله الا تنعقل الخوت شحال هادي كنت ندير 80 درهم، 80 درهم فيها 8 يطرو شي حاجة ما كنتش نكمل 100 درهم ما كنتش نكملها قليل، مع كنت ديما غير كنزيد l'essence. المهم اول حاجة الصوت تبدل، الصوت تبدل 100%، ما بقاش الصوت كتحس به مبهدل بحال اللي كان طايح ولا. دابا الصوت كتسمع صوت الموتور الحقيقي ديالو. المهم الدراري اللي كانت خاصة بومبا ولا بغى يصاوب البومبا ولا شي حاجة، راه شفتو كيفاش درت. هز اخويا البومبا كاملة، كتعرفوا اخوتي كلشي راه كيعرف طريق البحر، كلشي كيعرف la piscine الكبير ديال الرباط ديال 10 دراهم، عن la piscine مقابله معاها الخوت الاخرى، يا ربي مشات ليا من بالي، يا ربي يا ربي، مقابل مع الفوريان. الفوريان راه اللي سولتي على المكناسي غادي يوري لك، اللي سولتي المكناسي معروف تما، المكناسي اللي كيصاوب البومبات، الطوموبيلات، الماطر، اي حاجة الخوت. السيد تبارك الله حريفي. حنا نيت دابا غادي ندوزو عنده نقول ليه شكرا السي عصام. خاصها ما طفاش لنا الكاميرا حيت راه ما شارجيتهاش كاع. Troisième ما يمكنش. عرفتي الخوت واحد السرعة باش ولا كيطلع ال ronflage راه ما يمكنش. واو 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 واو. لا يمكن، لا يمكن. دابا غير بلا ما نحاول ندير la power wheelie ولا شي حاجه، غتصدق دايرة ليا شي plan. عاد قبيلة كنا دايزين بالحنيفيس من هنايا. الخوت الكاميرا راه قربت ديشارجا. المهم من هنا تنقول لكم تحياتي لكم كاملين، وشكرا لكم بزاف على الكومونتيرات ديالكم وعلى ال support ديالكم وعلى les likes ديالكم. الله الخوت الا راكم في القلب والله العلي العظيم. شتي هذوك اللي ما كيبغيوناش وتيسبوك وكذا، غيجي واحد النهار غيوليو يبغيوك. علاش؟ حيت ما تبقاش تجاوب معاه، ما تبقاش ترد معاه، غادي يمل، غيقول انا دابا هاد السيد كنسبو كنكتب ليه ما كيجاوبنيش، حشومه. هادشي اللي كاين الخوت. المهم نخليكم، الا طفات الكاميرا تهلاو ليا في راسكم، وهادشي اللي كاين، وانا كنشارك معكم اي حاجة كما كانت خايبة زوينة. وتحياتي لكم، peace. شنو عزيز عليكم. واش بان لكم؟ واو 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 واو. مستحيل اصح.